أنا نعتبر نفسي ابن الشيخ أمود، أنا نعتبر نفسي ابن مصطفى بن بولعيد رحمه الله، ولا عميروش، ولا الحواس، ولا لطفي، ولا بوبغلة، كل شهداء. إذا اليوم تجي نتايا تبعث لي واحد لص مجهول الهوية، مجهول الأب، يجي يقول لك الجزائر نصها كان تاع الدولة الفلانية. شكرا شكرا شكرا، الله فيك، الله يرحمهم.